السلام عليكم. Salut tout le monde. J'espère que Angour il va très bien. Voilà, قرعناها موسم الصيفي. Voilà. Aujourd'hui le 30 hein, اليوم 30 في الشهر يا نقير، وقع حدث في اوروبا يعني غريب الاطوار شوي. وراهي الاحداث اللي قاعدة صايرة، هذه حكاية 2012 ودرا شنو 2013، on sent que vraiment c'est quelque chose qui va se passer. Par exemple في هولندا الشقيقة اليوم يقع تعويض الملكة بملك، ولأول مرة منذ عقود وعقود وعقود معناها هولندا تقوم بيملكها معناها يرشح ملك. الملكة هذه كانت قبلها ملك وقبلها ملك وقبلها ملك وقبلها ملك، ثمانية ملكات، هذا قبلهم كان راجل، تو ملك. يعني حدث عجيب جدا. ما يهمني في هذا الحدث tout simplement ان les banques مسكرين والبلاد مسكر. ليش نبعثوا شوية فلوس ولا نريسيفوا شوية فلوس؟ يبقى ما عندنا ما نعنقروا، نستنوا غدوه الحي. Bon، بالمناسبة العنقوره هذه فهمت لا نعملوا، قررت باش نعمل فهمت dédicace، vidéo هذا dédicace spécialement للعناقير نتاعنا partout. عناقير par exemple اللي الدولة العنقوريه نتاعنا، ماك تعرف العنقور président depuis quelque temps et tout. Je vais saluer tous mes ministres ici en Tunisie et tous mes ambassadeurs, tous mes collaborateurs, tous mes maires, mes délégués et tout. Dédicace الخليل، عنقور خليل في ليتوانيا، l'ambassadeur تاع العنقور في ليتوانيا. L'ambassadeur خونا شوقي، ambassadeur العنقور في امريكا في les États-Unis، من تبسه direct بعثته فهمت الله لامريكا، وهو اخونا شوقي المعنقر. Dédicace ل الوالي ريانا عمر ومعتمد الكرم هيثم. Dédicace aussi qui d'autre؟ J'espère que j'ai la bonne mémoire. الاشرف mon ambassadeur en France. العناقير متاعي في المفتي ديار العنقوريه سمو الشيخ مروان بالحاج، الى فهمت رمزي العتوي، الى فهمت العناقير الكل متاعنا فهمت. J'espère que j'ai ولا والي المعتمد في جربه فهمت العيادي، ها العيادي معتمد جربه évidemment. Qui d'autre؟ في الجنوب évidemment، في القصرين، في غيره، في المتلوي، في غارديماو، في الجزائر الشقيقة، في même العناقير نتاعي في l'Algérie الكل نساليوهم الكل. والله j'ai pas la bonne mémoire pour tout le monde, j'ai pas une liste, j'ai rien fait, mais j'espère que je vais me rappeler de tout le monde évidemment. Qui d'autre؟ Qui d'autre؟ Évidemment عماد العنقور mon ambassadeur في ال Pays-Bas، خونا وجيه اللي فهمتي l'ambassadeur في البلجيك. Qui d'autre؟ Bon، سامحوني اذا كان ما نسيتش، راهو نعرف راهو d'autres. Je peux pas me rappeler tout le monde évidemment. Il faut m'envoyer mes ambassadeurs, vous devez m'envoyer la mise à jour quotidienne. Sinon le président ne peut pas hein. لست شمسا لأضيء على العالم كله يا حبيبي. Un président comme tout le monde, un président angourien quoi. Tu vois؟ Donc حبيبي j'espère que c'est clair le message. يبقى يا نجير ادعو ربي سبحانه اني ربي سبحانه يسلك هالي من البلاد هذه واهجر منها قريبا جدا ان شاء الله يا رب. وقال لك التعنقير غادي يا حبيبي كيما في les États-Unis ولا حتى في الفاس، ما فقتش بال المرة اللي فاتت كي مشيت. قال لك يا سيدي التعنقير كيفاش؟ قال لك يا سيدي تاكسي تاع تشات عنقور كيما البوف par exemple في الامريك، ولا عندي سيد زاد في ال Pays-Bas وكذا، باف تك تك تحكي معاه ما عادش شكل حديث وقت تليفونات وعطي النمر ويك. Hello تك تك، how are you؟ ارارا ارارا، I am ناتالي، يا عنقور ارارا، where you live؟ دالن you live كذا باف. ابعث l'adresse directe، تحط adresse في GPS، تير لها بالكرهبة ولا برا، فهمت الله؟ عنقر عنقر، يعني التعنقير بوه كلب. اما انا حاير كيفاش باش نصلي في جامع غادي. كيفاش باش نمشي للجامع كل يوم على البسكليت زعما؟ ولا جامع بعيد عليا 20 كيلومتر. حاسين نصلي الصبح ونروح نعنقر ونرقد هذيك ونمشي نترين في ال musculation حتى ياتي ما يخليني ندبر ما ونسوين ولا تخدم وعطوها حقوق العمل وزب في العالم. خلي يخدموا كل بهايم، خلي نيكو نحرثوا على الزبورهم ونحط فوق منهم كريته ونيكوهم ويجي يخدموا يجيبوا لزبوبنا الفلوس. هذاك وما يعطاك حقوقك، يخدم يدك في الزبل، يخدم اللي تتقطعي بالخدمة ويجيب الفلوس للعناقي. قال له انا مازال راجل باش يصرف على الزكم مراة في وقته. سؤال بسيط جدا يا عنقور، لماذا يتزوج التونسي؟ لماذا التونسي مسكين يتنيك ويمشي يشري فردة وخاتم ويبعث الموسم ومن بعد يلم ويقد البيت الصالة وراس الزب وعنقر الدار ومن بعد يعمل عز يخسر فيه الملايين ومن بعد راس الزب؟ لماذا كل هذا الشقاء والعناء في بلاد فقيرة مثل تلقاه مسكين جرد متوظف نايكها لهنا بالديون ونايك 700 ألف قرض في قرض. للأسف الشديد الإجابة منيكة خلاص من أجل الزبور يا حبيبي. للأسف الشديد التونسي نيك القضايا ذي الكل في راسه من أجل الزبور، ينيك العالم الدولي، ينيك له زبور أمه باش finalement يخت الزبور هذاك اللي هي عمرها كامل تقع عليه. وبعد يكتشف اللي هو تحشيله حشوة ما بعدها حشوة، واللي منيك عليه واللي تحشيله واللي في شق يعاني وش خلص الديون وخلي له زوج جوج شنات يا الزبي لا زاد جاتو شنات مشينا. يودي شوفوا حل، بدلوا système، عملوا فيلم اخر الزبي، فيقوا على وضعكم يا الزبي. نويت مكحوتة قاعدة مكحوت تستنى في الراجل حتى يجيب لها راس الزب، والراجل مكحوت يستنى حتى هو راس الزب. ولا لن تقوم لكم فعلا. القورة تو القاوري موبن، القورة مكفار كي الزب يزبورمهم، يجيب راجل باش ينيكلو مرته الزب، وذاك هو ينيكل في مرته والاخر يستحل. يعني ما عنيش الشيء هذايا، ما نجموش نقدوه. بقينا لازم نفيقوا على رواحنا، نفيقوا اللي نحن في ازمة نتاع قحطه وازمة نتاع الزب هذه الزبور. فيقوا حل الزب، يعملوا حل. كيفاش تعملوا الحل الزب؟ ما عادش تخلوا المراة تتقوحب على الراجل الزب هذاك هو، راهو ما فما حتى حل. مجتمع فقير كي الزب ما الطفل ساكن مع بيه وامه، والطفل ساكن مع بيه وامه وراس الزب وفقر. عارفين خويا يعملوا حل، لا يعملوا نيكو تصرفوا زب، يعملوا حل بكل وضوح. Sinon راهي باش تبقوا، sinon انتم تعيسين راهي، sinon تعاسة ضربة، sinon باش تعدوا حياتكم تبكوا. واللي ما يخرج لبرا يبدي نايكاني. اما راني كيش نخرج لبرا رانيش نتبدل، راني هاو بتلوموا رانيش نتبدل، رانيش نولي ما عادش نعمل لكم الفيديوهات للزب. وين كون نكلكم فيديوهات على حاجة كي تخرج وكذا ونكلمي روحي وكذا. مادام التعنقير موجود وكل شيء موجود، خيرات سبع موجود، ربي راكش وذاك هو. في بالكم كيما تو باش نبدا وهي الزبي تقعد وليدكم في الزبي. يا انا المسؤول على امة محمد، هي الزبي تحت نفوت زبور ومشاكل. فهمتوا؟ هذاك هو عناقير، هذاك هو صيافي نيكو فايس من نيكو شيخ في البحر والزبي. او من الزبي نيك بحر وحدك، الزبي يعمل جو في البحر. هذاك هو تكون بالكدا واحد مش فيسبوك، خليها كيك اللي ربي يفرج. نيك تخلص حل فيلم بورنو وعنقر وروح السلام عليكم. هذاك هو من الاخر حتى ياتي ما يخالف ذلك. هي اللي اش تعمل الزب؟ كحتة ضربة في العظم في البلاد تاع الزب نيكم ولا عنكوش. هذاك هو الزب باش دبر واحدة في تونس، هي الزب تحكي معاها ورا الزب دبر ساعة دبرها هي، ومن بعد دبر تليفون، ومن بعد تحكي معاها، ومن بعد تقابلها، ومن بعد راس الزب. واذا كان هي بالحق قحبة بنت قحبة باش تشيخ apparemment بعد شهر ولا apparemment قداش ولا راس الزب. ويزم الكرب والدار وراس الزب وراس هي انا قال لك اش بنت الجيران ولا ربنا ينيك تلقاها عنقرها ولا كهو يا سيدي. نيكم وبيع قحبة يا سيدي، نيكم كبيع انا العرس في تونس، تي مش العرس تي الزواج في تونس ولا اصعب من تحرير فلسطين الزب. نيكم متابعة الرجال تاع تونس تاني يحرروا فلسطين ونقولوا عرس تا يقول لك ماين الزب. ايه يقطع مقتولكم والله لقتونا في روسنا. هيا عناقير، تحية عنقورية من عناقير الصحاح إلى هناك حيث لا يوجد عناقير، والحل الوحيد يبقى بلاد الجاوري وبلاد l'Europe. وهنا. كان غادي يعرفوا قيمة العصبة الزبي، مش كيما هنا يعطيكم عصبة نيكم. وي السلام عليكم ورحمة الله.